أن يسألون الناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي ذكر في القران العظيم الأعراب أشد كفرا ونفاقا من, من القوم مضوا أو حاضر أو سوف يأتون من من ذاك القوم الأعراب أشد كفرا ونفاقا أم يسألون أنا قلت لهم أنا مش عالم لكن بدنا نسأل أهل العلم جواب لآية الكريمة الأعراب سعيد الله الأعراب أشد كفرا ونفاقا منهم هل هم مضوا أو حاضر أو سوف يأتون لا معناه ظاهر معناه في قوم الأعراب، حرف التعريف للعهد، للجنس، للاستغراق من هذا القوم الأعراب، مضوا الحاضر السفلاتون، يظهر كفر من نفاق كفرا من نفاق أهل مصر أهل الشام أهل بغداد أهل حجاز، أهل اليمن أهل ليبيا أهل السودان أهل الجزائر تونس وفاس ، المغرب هم يدعون أنهم عرب عرب لكن هدي الله جل وعلا ذكر السائل من قال عرب أشد كفرا من طغى لكن ما عمهم لكن قال الأعراب أشد كفرا ونفاقا أريد جواب من مفتي أزهر من مفتي إجاز من مفتي أشراك من مفتي الهند من مفتي عشان من مفتي <متحدث> من الكل أريد هذا يقولون أنهم يريدون أن يعرفوا ذاك القوم ذاك القوم هل هم موجودون في عصرنا ثم هم <تظه> <تص> يا هل ترى ذاك القوم في الحكم أو لا حاكمين أو محكومون هذا بحر عميق ناس عامة الناس مؤمنين يحبون أن يعرفون من ذاك القوم هل هن هذا القوم ام غيرهم يمكن الاسراف لا نحن الخصاب من عالم العرب الاعراب اشد كفرا نفاقه باي سبب الله جل وعلا أنزل علية الكريمة بدون سبب وهذا علية الكريمة يفيد تحذير من ذاك القوم أن نمشي معهم هل هل تظنون أنه عبد الناصر كان من الأعراب إذ عبد الوهاب كان من ذاك القوم إذ من أهل فلسطين ذاك القوم شو اسمه حد عرفت كان ذاك القوم إذ هل موجود في ليبيا كان ذاك القوم يشير على ذاك القوم يشير على أهل تونس يشير على أهل المغرب يشير على أهل السودان لأنهم عالم العرب يشير على اليمن جزيرة العرب <سؤال> أيهم ؟ نحن ما نعرف إلا خصاب للعرب العرب أشد كفرًا من الفاقة أيهم العرب من القوم هذا المهم لأنه من غشنا فليس منا من الشمع <معرفة> فليس منا نريد يقولون هذا ذاك الطائفة من العرب أنهم من من هذول حتى لا نكون نوتش نتعاشى من إذا صار يعني يظهر ذاك الجواب الذي يشير على قوم نتحجر منهم هذا دليل عنده براءه نتبعهم ، أنهم هم عاملين هذا الخطاب نتحجر منهم ندافع إسلامنا وإيماننا من شرهم هذا السؤال كم إنسان يأتوني أم يسلموني يا ما قبلكم أنا قلت أنا مش من العرب أنا من نحن من الأعاشر لكن أنا كذلك أهم أن أعرف من علمائنا قدوسنا علماء الأعراب، بالأخص عند الذين هم يدعون من أهل الحجار نحن قدوس لعدم الإسلام، مثل هل يسمون نفسهم لحادث الثبتي، خاصة تعريف الثان عم ننتشر، وقت انتشر جاء وقت أن يسألوا عاشم من العرب قالت آية الكلمة شو مفادو الأعراب أشد كفرا من نفاقها أظن نتهزر منهم أرسلوه مفتي ديار مصر أرسلوه ديار حجاز أرسلوه من علماء اليمن بصايرهم من العرب من بلدان العرب أشد كفرا هم أهل الحجاز أهل اليمن أهل فلسطين أهل مصر أهل ليبيا أهل تونس أهل الجزائر أهل فاس منهم أهل السودان الساكن هم هذا منهم أبو ذكر شيء غير موجود عشان لم يعضوا أكثر السلام عليكم نسأل الله العفو اللهم لا <الله> تجعلنا من ذاك القوم بهنة <بهمت> العبيد التي <والهمت> تفاتح بسم الله الرحمن الرحيم